السلام عليكم الإخوان الأعزاء متابعين قناة كوريا الشرقية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، حياكم الله إخواني الأعزاء. شكرا لكم، شكرا بزاف بزاف على التفاعل ديالكم، الله ينصركم ويحفظكم ويحفظ بلادنا الحبيبة. الإخوان اليوم غادي نناقشوا واحد الكوكتيل، واحد العصير، واحد ال panaché مخلط مجلط صوبناه على قبل كوريا الشرقية. هادو راه ما كيفهموش العربية، ولكن راه غادي نفهموها ليهم. داكشي اللي قراوهم هما داك الجنرالات غادي نضربوه ليهم في الزيرو. حنا كما العادة غنشوفوا الفيديو ونرجعوا للخوت. Bien sûr, aujourd'hui, vous avez bien vu la normalisation des relations entre le Maroc et Israël, annoncée par Donald Trump, les États-Unis d'Amérique qui reconnaissent la souveraineté marocaine sur le Sahara, Israël et le Maroc qui rétablissent les liaisons aériennes et les échanges diplomatiques. يا جماعة، واش صرا اليوم؟ تاريخ راهو يشهد، رانا نشوفوا اليوم، رانا عايشين في التاريخ. اليوم منعرج مهم في العلاقات الدولية ومنعرج مهم في منطقة البحر الأبيض المتوسط وشمال إفريقيا. يا جماعة، اليوم لازم تركزوا معنا وتتبعوا معنا. اليوم ce qui vient de se passer en ce moment au Maroc avec Israël va être totalement déterminant pour la suite des événements. Pourquoi? Parce que l'Algérie, يا جماعة, elle est plus que jamais isolée. Plus que jamais isolée. ربي يجيب الخير. Cette alliance de fait, le Maroc avec Israël, c'est une alliance qui a été conclue sous l'égide de la Maison Blanche. Ça veut dire que les États-Unis aujourd'hui soutiennent totalement le Maroc dans toutes ses positions diplomatiques. Ça veut dire que le Sahara, il sera marocain pendant encore plusieurs années, pour ne pas dire pendant un siècle. Quand la première puissance au monde te soutient ouvertement et reconnaît ta souveraineté, ça veut dire que la تاع البوليزاريو هذه غير نساها. Il faudrait que les États-Unis s'effondrent pour que un jour on pourrait parler d'un Sahara potentiellement autonome ولا indépendant, comme le rêve le Polisario qui est soutenu par l'Algérie. Ça veut dire que حنا الجزائريين خسرنا معركة دبلوماسية كبيرة. حنايا نضلوا نعاونوا ونهضروا ونطبلوا وكذا. اليوم la grande puissance mondiale, la première puissance mondiale, signe l'arrêt de mort de tout le travail de la diplomatie algérienne pendant des dizaines et des dizaines depuis l'indépendance. Tout ce en quoi nous avons cru, tout ce en quoi nous avons placé nos espoirs, c'est-à-dire le principe noble de la liberté des peuples, des émancipations des peuples encore colonisés, s'est effondré. Et c'est totalement effondré parce qu'avec le soutien des États-Unis accordé au Maroc, c'est réglé, le match il est terminé. قولوها صراحة، ما نقعدوش هنا نتمسخروا ونكذبوا على رواحتنا. C'est une défaite énorme de la diplomatie algérienne et de l'Algérie. L'Algérie aujourd'hui, elle est totalement isolée sur le plan diplomatique. Sur la question du Sahara, il y a l'Afrique du Sud, il y a encore le Venezuela, quelques pays qui ont l'Espagne de temps en temps, elle critique un peu, la Russie, mais pas vraiment, mais خلاص قضية الصحراء الغربية ولا هذيك نساوها، خسرنا فيها كلش. واش ربحنا؟ ربحنا غير العيب، ربحنا برك شقى علينا دونالد ترامب، شقى علينا برك un tweet وروح تلعب بعيد. اخوان، سمعتوا دابا اش قال لهم السيد؟ قال لهم جاهم من الاخر، قال لهم الصحراء صافي مشات، خسرتوا عليها الملايير، الدبلوماسيه ديالهم ما كلاتش، جات الميريكان اقوى دوله في العالم واعترفت بها، والذباب الالكتروني ديال كوريا الشرقيه ما جاهش النعاس، بيت فايق، ما عنده ما يدار، مسالي، ما عنده صناعه، ما عنده تجاره، ما عنده فلاحه، ما عنده ما يدار. اش غندير؟ راه نمشي نعاود نرجع نسب هذوك المغاربه، هذوك المراركه، نسبهم ونقول لهم نتوما عبيد، نتوما صهيونيين، نتوما يهود، نتوما عندكم الدعاره، نتوما عندكم سبته ومليليه، نتوما عندكم، نتوما عندكم، نتوما عندكم. ماشي مشكل، حنا هادشي راه ماشي حتى لدابا، حنا هادشي راه من قديم كتعايرونا، 40 ولا 50 عام نتوما كتعايرونا بنفس المعيور. عندكم ربعة، العقل الباطني ديالكم فيه خمسة د الحوايج، فيه السياحة الجنسية، فيه سبتة ومليلية، فيه بوسيد ديال الملك، فيه العبيد، فيه المخزن، فيه المخدرات. هادشي اللي عندكم، شي حاجة أخرى راه ما كاينش. ما كتشوفوا طرق سياره، ما كتشوفوا ترامواي، ما كتشوفوا TGV، ما كتشوفوا ملاعب، ما كتشوفوا موانئ. هذاك الشيء كتشوفوه غير للحسد. بنينا ميناء، تبنيو نتوما ميناء. حنا شرينا 10 طيارات، نتوما تشريو 20. حنا بنينا ملعب، نتوما خصكم طاحنوا باش تبنيو ملعب وما تقدوش. بنينا جامع، تبنيو جامع. هادشي اللي كتعرفوا نتوما. كمامة ما صنعتوهاش. بغيتو تنافسونا في السيارات ما قدرتوش، تنافسونا في الفلاحة ما قدرتوش، تنافسونا في السياسة ما قدرتوش، تنافسونا في البنية التحتية ما قدرتوش، والو. فالحين نتوما واعرين في البوليزاريو، واعرين في التسليح، في الارهاب. كتصنعوا جوج حوايج في هذيك البلاد، الارهاب والشعارات. ارهاب سلحتو البوليزاريو، دبابات، صواريخ، الراجمات، قنابل، السجون، المعتقلات، وما قدرتوش تصيفطوا قرطاسه وحده تبعتوها لاسرائيل، لفلسطين، لقطاع غزه. خبير عسكري واحد ما صيفطوش لقطاع غزه. والشعار نحن مع فلسطين ظالمه او مظلومه. باش والو. شنو درتو لهاد فلسطين؟ ما درتو ليها والو. رصاصة ما صيفطوهاش، خبير عسكري ما صيفطوش. كتعرفوا نتوما تسلحوا 60,000 ديال المرتزقة على ضد المغرب باش يحافظوا لكم على تندوف وبشار. المغرب اللي كان غيسترجع هذاك الشيء درتو لينا هذوك تما باش ما نسترجعوش، وفعلا نجحتوا. هذوك بشار كون شحال هادي طالب بهم الحسن الثاني في مورا الاستعمار، درنا معاكم حرب، درتو لينا تمايا باش ما نطالبوش بهم. علاش؟ حيت تندوف فيها مناجم الحديد، اكبر منجم ديال الحديد، ومازال من الفوق بغيتو تخرجوا لينا للكركراس، بغيتو الصحراء الاخرى، بغيتو تديو صحراء اخرى. ديتو بشار وديتو تنديف وديتو ادرار وديتو الساوره وديتو مناطق اخرى، ومازال باغيين تديو الصحراء اخرى، باغي تخرجوا للمحيط الاطلسي. دابا هاد الجغرافيا المغربية، هاد الخريطة ديال المغرب محمقاكم مجهلاكم. موقع المغرب من الخريطة من الكره الارضية غيخرج لكم العقل. حاسديننا سبحان الله العظيم. حاجة وحده باقي ما درتوهاش واستغربت ليها انا، كيفاش نتوما هاد المخدرات اللي كتعايرونا بها ما قلتوش ديالكم. راه منظمة الصحة العالمية دابا خرجت بتقرير بانه الكيف فيه فوائد طبية عديدة. حنا الشعب المغربي، حنا كشعب مغربي الثقافة ديالنا ثقافة الكيف. حنا ما كنعرفوش الحشيش، حنا كنعقلوا على جدودنا في المناطق الشمالية كانوا كيستعملوها الكيف، كيدخنوا الكيف، ما كيعرفوا الحشيش، ما كيعرفوا حتى حاجة. هادشي يلاه ولا جديد، هاد الحشيش هذا يلاه جديد. كيفاش ما قلتوش ما عرفت كيفاش ما قلتوش كيف نبته كانت كتزرع في الجزائر والمغاربة داوها سرقوها وزرعوها. راه وليتو اركان الزيت، الشجرة ديال اركان اللي ما كتزرع حتى في قنت في العالم، جايبين الشجرة وباغيين تزرعوها عندكم. سبحانك يا جليل. قمة الحقد وقمة الدناءة والخبث. ما ينجحوش هادو، ما ينجحوش. راه ما غتقنعهمش. دابا انت غتقنع الجزائري بانه الصحراء صافي راه داوها المغاربة، صافي راه بقات لا بوليزاريو ولا والو. ما يقدروش. لان علاش؟ لان موراها خاصو يحاسب الجنرالات، وما يمكنش ليه يحاسب الجنرالات، ما قدروش يحيدوهم. خاصك تحيدو وتحاسبو على الملايير اللي خسروا من فلوس الشعب على الصحراء، على قضية خاسرة، راه ما يقدرش. وزيد عليها الخوف من النظام، راه ما يقدرش الجزائري دابا واخا يكون عارف الحقيقة يقولها، لان الا قالها راه يقدر ماشي يقدر، راه غيطيروا عليه، راه غيجيو بالليل يديوه. راه هما كيرهبوا الناس. راه حاط عندي فيديو في القناة، راه شفتو كيطلقوا الرصاص في السماء في العشية، كيجيو كيبداو يطلقوا الرصاص في السماء باش كيخلعوا الشعب. نظام ديكتاتوري، وزيد عليه الشعب امي جاهل وحقود، حقود، حقاد، منافقين. اش من خاوه خاوه؟ علاش كتقول لي خاوه خاوه؟ راه ما خوك ما والو. انا غنكونوا واقعيين، انا راه ماشي خوك وماشي الشقيق ديالك. انا انت باغي تفرقني على النظام ديالي بعدا. انت اللي كتقول لي عندك مشكل مع النظام، راه النظام هو المغرب، النظام هو المغاربة. هذاك الملك اللي اللي كتهضر عليه انت وهذاك المخزن، هذيك دار المخزن، المخزن راه العمر ديالها اكثر من الدولة ديالك. حنا عارفين بان هذيك الميليشيات اللي عندك هذيك راه ماشي ميليشيات بين باغية الاستقلال. اللي باغي الاستقلال راه كيبقى في البلاد ديالو، اللي باغي الاستقلال كيبقى في البلاد ديالو كيناضل. هادوك راه مغرر بهم، ديتيهم تما كتحمي بهم المناطق اللي ديتيها من المغرب. هادوك راه هادوك المقاتلين اللي كتسميهم انت مقاتلين صحراويين، هادوك راه جناح مسلح تابع للمؤسسه ديال العسكرية ديال كوريا الجنوبية الشرقية. هذاك الاجرام اللي واقع في المعتقلات، وهادوك المغاربة اللي كيبغيو يهربوا من تيندوف وكتقتلوهم، خليوهم. علاش تقتلوهم؟ ياك الناس باغا ترجع بحالها للبلاد، علاش اطلقوا هادوك الناس وشوفوا واش غيبقى شي واحد، شي مسؤول جزائري يمشي يهبط للمخيمات تيندوف ويقول لهم شوفوا الصحراويين، القضية ديالكم ما عندهاش الحل، سيروا راه الملك ديالكم قال لكم ان الوطن غفور رحيم. شوف واش يبقى لك شي واحد تما، واللي بقى عطية الجنسية انت، ولا عطية يدير دولة تما في تندوف. اللي بقى من المغاربه، هكا هضر على المغاربة هما داك المرتزقة الاخرين. واش فراسكم بانه في القرقارات ماشي صحراويين هذوك اللي كانوا تما، اغلبهم كانوا جزائريين وكانوا مرتزقة من مصر ومن مالي، خلاو البطائق التعريف ديالهم تما ومشاو. راه لقاو، راه القوات المغربية لقات البطائق ديال مرتزقة من مصر تما، لقاو معاهم جزائريين بطائق جزائرية. وتقول لي انا علاش تطبع انت مع اسرائيل؟ وراه تطبع مع الشيطان. شي انا الشيطان نطبع مع الشي اللي كنتو نتوما، غنطبع مع الشيطان. نقول لكم الكلمة، ما نافعينش نتوما، ما نافعين حتى حاجة، ما نافعين لا عرب لا قضية فلسطينية لا والو. نتوما عندكم الشعارات، كتصنعوا الارهاب وتصنعوا الشعارات صافي. كنقول لكم انا واحد القضية، انا شخصيا الا كتب عليا الله ودخلت للجنة ولقيت فيها جزائري واحد، قسما بالله غير نهز حوايجي ونمشي لجهنم. السلام عليكم.